السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى من الله كلشي تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. غنبداو معكم الفيديو ديالنا اليوم، الفيديو جديد ونهار جديد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اليوم غندير معكم شوية د البغرير. عندي جوج كيسان ديال السميده، عندي كاس ديال ال force، وعندي ثلاثة د الكيسان قد هذاك اللي درت ديال السميده، ثلاثة د الكيسان ديال الماء قدهم قد هذاك اللي درت ديال السميده. عندي واحد المعلقة ديال السكر، سكر سنيده طبيعة الحال. وعندي شوية د الملحة على حسب كل واحد شحال، يعني كاين اللي كيبغي ملح، كاين اللي كيبغي يقل. هنا كنخلطوا الكل ان شاء الله. وعندي واحد 3 د الخمارات ديال الحلوة، حيت ما درتش ليها الخميره الاخرى. عندي 3 د الكيسان ديال الماء. راه ماشي انا اللي درت بغرير اليوم، راه بنتي اللي خلطت اليوم بغرير، هي اللي طيبته صراحة، هي اللي كيجيها مازال شوية، اما انا ما بقاش كيصدق ليا حتى بغرير. هذاك الكاس كبير هز جوج كيسان، زائد الكاس الاخر هو 3 د الكيسان. وغنديروا الضراب ديالنا، غادي نخلطو به مزيان، سواء درتو فانا اولا درتو Moulinex، يعني بحال بحال، اولا درتو ال hachoir حتى هو كيخلط مزيان. غادي نخلطوه مزيان، ومن بعد غادي نديرو 3 د الخمارات. وها نتوما معنا كما كنقول لكم ديما، ما تنساوناش ب les likes، واللي ما مشتركش في القناة يشترك فضلا وليس امرا. ها هما 3 د الخمارات. صراحة حين ضروري ما يتغربلوا الخمارات، حين كيبقاو شوية ديك مكورين، هذاك الشيء علاش مزيان يتغربلوا. تبارك الله والصلاة على النبي. راه بنتي تبارك الله حادقه، ما تقولوش ليا بنتك راه ما حادقاش، الصلاة على النبي عليها. بسم الله وما شاء الله. انا والو بغرير ما بقاش كيجي ليا نهائيا مزيان صراحة. وهنا غادي نضربو بالضراب ديالنا حتى يتخلطوا مزيان. والمقله كلها باش كيدير المقله، انا صراحة ملي كنت كنديرو في الجليجه كان كيجيني مزيان، هو نكذب عليكم راه واحد الوقت راه المشاهدين ديالنا كاملين عارفين بان كان بغرير ديال الجليجه. دابا كاين القوة الطفال، ولكن صراحة راه ما كاينش ما احسن من الجليجه. واخا الجليجه شوية ثقيلة ما كتسخنش في ساعة، ولكن الا مشات حتى سخنات تبارك الله راه ما طيبوا فيها. هنا كنخلطو كنشوفو البغرير ديالنا كي داير. هنا راه ما كنخمروش، راه كتخلي غير واحد شي شوية كتمشي دير الدورة وكتجي كطيبو تبارك الله والصلاة على النبي. هذه هي عزيزه على هاد المقله صغيرة، هذه هاد المقله تبارك الله والصلاة على النبي صغيرة. وكاين اللي عزيز عليه داك ديال الطيفال، انا هذه راه كنطيب فيها اومليط، ولكن هي عزيزه على طيب فيها بغرير. وتبارك الله بسم الله ما شاء الله راه خدمنا بها بزاف هاد المقله هادي، زعما يعني قديمة عندنا، هادي ما كنخدموا بها تبارك الله والصلاة على النبي. راه قلت لكم هي كيما تبارك الله كتخلطوا كيما ديك الساعة نيت كتزيد شوية والماء ما يكونش بارد، ما يكون دافي عادي. وانتم معنا وحنا معاكم. بنتي راه كتبدل في الضواو، هذا اخضر هذا احمر. وكما كنقول لكم ديما ما تنساوناش ب les likes وبالاشتراك، واللي ما مشتركش في القناة اشترك فضلا وليس امرا. وشكرا على المتابعة ديالكم، وشكرا على الناس الجدد اللي تضمنوا معنا في القناة. كنقول لكم شكرا شكرا بزاف، وشكرا على التعليقات ديالكم، والله يحفظكم والله لا يخطيكم لينا. وشكرا على العائلة وشكرا على الفاميله اللي كتبعنا، وكل واحد في هاد العواشر هذا راجب. اللي كيتمنى شي حاجة في حياته والله يعطيها ليه، اللي عنده شي عقده الله يحلها عليه، اللي كيتمنى شي حاجة في وليداتو وكيتمنى يقرا وكيتمنى يتزوج وكيتمنى كيف ما كنتمناو حنا وليداتنا، كنتمناو جميع الوليدات المسلمين كافة. كل واحد داكشي اللي كيتمنى الله يعطيه ليه، والله يكمل على وليداتكم كاملين، والله يكمل على وليداتنا وليداتكم وليدات جميع المسلمين كافة. اللي عنده شي مريض الله يعفو عليه، واللي عنده شي ميت الله يرحمه ويوسع عليه يا ربي امين. وهاد الناس اللي ماتوا في هاد الزلزال الله يرحمهم يوسع عليهم، والناس ديال النواحي ديال ورزازات صحاب الثلج مساكن اللي طاح عليهم الثلج ما معولينش عليه، ما دايرينش الاحتياطات صراحة، حيت شحال من عام هادي ما طاحش مازال عندهم بحال هاد الثلج هذا. ولكن مساكن هاد العام كاين اللي ما معولش عليه، ما عندوش العواد، ما عندوش الغاز في الدار، ما عندوش بزاف في الحوايج. كيقول له مثلا راه الحانوت ملي تخصني شي حاجة راه نجيبها في الحانوت، ولكن جا داك الثلج على غفلة، اللهم حول ولا قوة الا بالله. والله يحفظهم والله يحفظ وليداتهم، ولا حول ولا قوة الا بالله. هادشي اللي عندنا نقولوا، الله يدير تاوي ديال الخير والله يدينا في الضوء كما كنقولوا ديما، الله يخرجنا من دار العيب بلا عيب. هانتوما مع بغلير ديال بنتي تبارك الله والصلاة على النبي، الصلاة على النبي عليها، الصلاة على النبي عليها، واخا هكاك راه تبارك الله كيجيها بغرير زوين، الصلاة على النبي عليها. وكنقول لكم ديروا ليها les likes والاشتراك والتعاليق ديال راه هنا بعد الخطر كيدير لها شي تقابي في بخرير بعدا بحال العوينات ديال بحال كنت ليها داير بحال العوينات وبحال الفم تبارك الله. ولكن الصلاة على النبي راه جاها زوين، الله يحفظها والله يحفظ بنياتكم كاملين، والله يحفظ بنيات جميع المسلمين كافة. وانتم ان شاء الله غادي تشوفوا بغرير ديال بنتي ان شاء الله باذن الله تبارك الله والصلاة على النبي. هي عزيز عليها بغرير، كتقول لي ديري بغرير، كنقول لها بنتي راه مابقاش كيجي لي انا بغرير. هذا دابا صافي، حنا ملي كنكبروا كنشرفوا راه مابقاش كتجي لينا حتى حاجة، هي هذيك في يدينا. الحاجة الاولى اللي كتخسر لينا في يدينا هي بغرير، كتبعها كيكه من تما غادي وبرانو كيتنقص، ما كيبقاش هو هو. ايوا نطلبوا الله السلامة هذا الوقت. كنقول لكم شكرا بزاف، وشكرا على المتابعة ديالكم، وشكرا على les likes ديالكم، وشكرا على التعليقات ديالكم الزوينين. وكنقول لكم ديما ما تنساوناش، اختكم ام عثمان، قناة ام عثمان، شاركوا معها في القناة وديروا لها les likes، وديروا لها كتبوا لها commentaire على هذا البغرير هذا، شوفوا شنو قولوا لي هذاك الشيء اللي كيبان لكم اللي زوين واللي سميتو، قولوا لي شنو كاين. راه تبارك الله بغرير جاها زوين، هو صغيورين، جاو صغيورين وزوينين ومحدقين على مزيناتهم تبارك الله. وان شاء الله كما كنقول لكم ديما مبروك عواشركم، والله يدخل لينا ان شاء الله، الله يبلغ لينا رمضان، والله يبلغ لينا ليلة القدر، وان شاء الله يدخل علينا شعبان ان شاء الله الجاي، هو جاي ان شاء الله يدخل علينا بالصحة وبالرزق وبطول العمر ان شاء الله، وبشي حجات ولا عمرات ما كرهناهمش. وكما كنقول لكم ديما تبارك الله والصلاة على النبي، ها هي ها هو بغرير ديال بنتي تبارك الله والصلاة على النبي، بغريرات تبارك الله صغارات وزوينات ومحدقات هما هادوك وجاو بنين. وكنقول لكم ديما كما كنقول لكم ديما راه نتوما فوق الراس، الصلاة على النبي عليكم والله يحفظكم لينا. وكما كنقول لكم ديما راكم فوق الراس.